السلام عليكم عائلة فانسي صوفي فارماسي ميكاب المغرب، معكم جميلة من agence الرباط. جيت اليوم وجبت لكم هذه المجموعة الرائعة ديال اكلاماكس فانسي. كيف ما كتشوفوا معايا، المجموعة كتكون من ثلاثة ديال les produits. عندنا هنا ال crème de jour، crème اكلاماكس 15 SPF، كيتكون من مجموعة من les vitamines، وهو كذلك مغذي ومرطب للبشره وكيحمي لنا البشرة ديالنا من التجاعيد. فانسي ما نساتش الناس اللي عندهم الهالات السوداء، جابت لينا هاد الكريم غزاله. بالنسبة للناس اللي عندهم انتفاخ في محيط العينين، كريم ديال les cernes كيجينا في هذا الحجم ديال 15 مليلتر. وبالنسبة لهاد الكريم الغزاله، crème DD، crème مرطب ومغذي، crème teintée، وما نساوش انه كذلك فيه 15 SPF، كيساعدنا على تحسين البشرة ديالنا وكيقلل لنا من ظهور تصبغات. بالنسبة لهاد ال pack، هاد الكريمات الغزالين كيجيونا في اثمنه مناسبه، ومرحبا بكم وديما فانسي. انا كنستعملها لكلشي، الجسم تاعي كامل. مرة في الشهر كناخذ وحده بحال هادي، كنستعملها للجسم تاعي كامل، البيطان، اليدين، الرجلين، الشلاغم، المنطقة الحساسه، فين ما بغيت تحيدي الشعر. كتحيد لك الشعر بواحد الطريقة رائعه، ما كتخليك لا حكه لا حساسية لا حتى شي حاجه. البنات، تخيلوا معايا هاد الصغيتوته هادي، تبارك الله فيها 100 ميلي، ولكن راه غزاله وكندير بها وكيشيط كيشيط، عاد كنستعملها وكي وتنهضر لكم على هاد شامبوان هذا اللي ثمنه قليل سبحان الله، والمفعول ديالو كتير. انا بنتي كانت ليها القشرة في شعرها، مبغاش تحيد ليها، ما خليت ما درت ليها، وغسلت ليها به مرة واحده، سبحان الله مشات، اختفات القشرة بمره، ما بقاتش فيها كاع، ما بقى ليها في شعرها والو، تبارك الله ما شاء الله. تيخلي الشعر زوين هو. وواحد الكريمة ها هي حداه، ها هي هاد الكريمة هادي حتى هي راه ما شاء الله عليها كي دايره. عاود بلاصة باش دهني بشي زيت ولا شي حاجه، دهنوا بهذا شعركم، راه زوين، تيخلي الشعر ناعم وزوين. سلام البنات، اش اخباركم؟ كلكم مزيان؟ هانتوما بغيت نشارك معكم هذا الماسك هذا اللي جربت، الصراحة غزال والله العظيم. عرفتي كيخلي واحد اللمعة في الوجه وكيصفيه، كتحسي بالوجه ديالك صافي. نصحتني به الاخت سناء والحمد لله جربته، غزال الصراحه. الصابون كينقي الوجه مزيان، وداك الماسك ملي كديريه وفيه حتى الزيوت كيخلي الوجه رطب ولامع، ملي كتغسلي وجهك كتحس. سلام الغزالات، غنهضر لكم على هذا المساج ديال الفليو الكسناء، زوين البنات بزاف. بزاف فيكم اللي ما لقاوش ديال البابريكا كيقول لك لا، نتسناو حتى يدخل البابريكا عاد دوزو commande. mais non البنات، راه كتضيعوا الوقت والله، وغيسالم ال stock وداك الساعة غتبقاو تبكيو. ها نتوما شوفوا كي داير، راه بحال غير هذاك احمر وهذا خضر. الريحة ديال الفليو ملي كتشميه كتطلع معاك الحروره المناخه ديال نيفك، ونفس العبار، نفس الثمن، نفس المنافع. كيصلح الحريق، البرودة، الكرش، الروماتيزم، les varices، كلشي. ونص كيلو، وها هو كي داير. ها عرفتو كنتكم حدايا تشموا الريحة ديالو كي دايره. راه عرفتو شحال عليه اقبال هنا عندنا في l'agence، شحال كيديو منو الناس. هادوك اللي جالسين كيتسناو les paprikas وكيضيعوا الوقت، ها الناس كياخذوا هذا، راه قريب يتساتاو بال stock وتبقاو بلاش. هذا البنات extra naturel، هذا راه original بالنسبة للبشره شديدة الجفاف. ها هو راه original فرنسا، واعر بزاف، كيصلح للشعر وكيصلح للجسم كامل، كيعطيك واحد الترطيب، واحد la brillance، واحد اللمسة اللي هي السلام عليكم عائلة فينسي، جيت اليوم نهضر لكم على هاد la gamme هادي. بالنسبة لي انا une gamme معجزه بالنسبة للناس اللي كيبغيو les shampoings اللي ما فيهمش ال sulfate. هاد ال shampoing ou bien هاد ال shampoing le masque احسن شامبوان معالج ومغذي بالنسبة للناس لا اللي دايرين la kératine ولا البروتين ولا الناس اللي كيديروا les mèches ولا كيصبغوا الشعر. هذا شامبوان غزال بالنسبة لي انا، استعملته، كنت درت البروتين هذه مده واحد الاسبوعين الشعر وما بقيتش، بقات كضرني الجلدة ديال شعري، donc باش نمشط كان كضرني جلده الشعر بزاف. استعملته. اقسم بالله هاد الدريات الى الغد ليه كانني كنت كنكذب. علاش قلت لكم شامبوان معالج للفروه ديال الشعر، زيادة على انه مغذي وفي نفس الوقت كيخرج الشعر كانك دايرة ليه brushing، وكيخرج تبارك الله الشعر كيبري. كنصح به العيالات، خذوه وما غاديش تندموا. السلام عليكم البنات، اليوم جيت ندوي لكم على كريم فينسي، crème anti-âge، كريم تجاعيد واستعادة شباب البشرة وجمالها. المهم سمحوا لي نقول لكم انه الا بغيتو تزيدوا المبيعات ديالكم خاصكم تاخذوا les produits نتوما، جربوهم نتوما باش ما تدوش من فراغ، دو هاد التجربة. المهم انا هاد الكريم مجربه شخصيا، زوين بزاف. انا ما فياش تجاعيد، ولكن الانسان الوقاية ديما قبل من الوقت. المهم فيه SPF 15، يعني حماية، درجه حماية من الشمس 15. فيه الكولاجين اللي كيخلي البشرة عمرها توصلها الشيخوخة او تبقى ديما في داك الشباب والنضاره ديالها. عندنا acide hyaluronique اللي حتى هو جميل جدا في الترطيب وزعما كيحمي البشرة من جميع الشوائب اللي تقدر تصيبها. وعندنا خلاص huile d'argan، زيت ارغان اللي معروف المنافع ديالو بحكم انه كيتصنع عندنا وكاين موجود عندنا في المغرب. المهم طريقه الاستعمال ديال هذا الكريم هي انه قبل اي soit غديري fond de teint، soit غديري BB crème، CC، soit غديري اي حاجة، اهم حاجة هي المرحلة الاولى هي الترطيب. ديما البشرة ديالك خصها تكون مرطبه، وباش تكون مرطبه خاصك تستعملي كريم فينسي، crème anti-âge اللي كنصحكم فيه به بزاف البنات. الريحة ديالو زوينة، المفعول ديالو زوين، تقدري تستعمليه اي وقت في النهار، ما كاينش مشكل. تقدري تستعمليه وديري موراها crème solaire وتخرجي. كما قلت لكم راه فيه عامل حماية ديال SPF 15، يعني ما عندكش مناش تخافي. تكوني جالسة غير في الدار مثلا ديري gommage ال visage ديالك وديريه، ما كاين حتى شي اشكال. وتبارك الله عليكم وبصحتكم.